بفيديو اليوم ما في، جبت مايك جديد طبعا. طلع المايك القديم يعني بعد ما صورت وتعبت وسويت. المهم ما في مايك جديد. الفيديو قبل السفرة بيوم، بكرة عندي سفرة. المهم عندي سفرة بكرة، فهذا الفيديو قبل السفرة بيوم. بدي اروح اسوي كم شغلة، منهم احلق شعراتي طولانين وكم شغلة لازم اجهزهم قبل السفرة. طبعا بتمنى انكم سامعيني. وراح اجيب مايك كمان جديد. طبعا مايك ما عاد في مايك جديد، جبت مايك جديد ما عاد في، فراح اجيب واحد ورد اسرع كان رد. بس يعني تجهيزات قبل السفرة. ما راح لكم وين، خليكم تحزروا بالتعليقات بعدين انتو حاكوا قولوا لي، اكتبوا لي وين رايح. وبس يعني كم شغلة راح اسوي اليوم قبل السفرة بيوم، فخليكم معي. هلا الساعة 7، كمان شي 3-4 ساعات طالع أحلى، أروح الحلاق وبعدين بدي أروح بشكل عام على المدينة، نص المدينة، مشان أجيب الكم غرض اللي بدي أجيبه للسفر وما سفر. وبكرة رايح إن شاء الله مسافر. وبس يعني المهم يا جماعة، طبعا نمت شوي وكله تمام، وتم تعبئة الكروش، كل شي رواق. ليك شعري متغير، حس حالي كثير مؤدب بالتسريحة. المهم انه هلا رايح احلق انا، بدي اروح على غير مدينة لعند صاحبي وهو بيحلق لي. وبعدين بدي اجيب كم غرض مشان السفرة وما سفرة، بدي اجيب منهم المايك وكم شغلة ان شاء الله. وبس يعني خليكم معي. انا هلا على طريق على محطة القطارات. طبعا انت بتذكر جيب الاغراض قبل بيوم، حتى يعني بفكر لسه معي وقت وهي، بس فجأة انصدمت انه لسه بكرة سفرتي. يعني ما بعرف شو بدي احكي، شو خيتي، شو الاهمال هذا. المهم انه بدي اجيب الاغراض اليوم قبل بيوم بدي اجيبهم. ف هذا حلاقي. السلام عليكم، أنا عبدول، حلاقة الخاصة للأستاذ كنان. نعم، هلا عم نحلق له حلاقة مدرسية، يعني حلاقة فيني فينا خضرات أخضرت يعني. قناة قناة. okay، يعني بدي أحلق له حلاقة. رح نبلش. سلمك راس عبدول. لما مشاهير حلاقة عبدول؟ كثير، أكثر الرؤساء عرب. مثل فينك تذكرنا؟ ما بدي أذكر أسامي هلا هون، بس إنه حلقة لرؤساء كبار يعني. لا يا معلم يا بس خذ راحتك هون. مو كثير يعني، حاول إنه. نعم، السلام عليكم. خليني شيء يعني مشان اشوف حالي. عينينا زيت. اخذ راحتي، اخذ راحتي. عينينا زيت. عاملين اعلان. اوه فارس. فارس شو بك؟ البوس مو؟ طبعا هون الحلاق يعني ثاني لهم غني. غني غني. اوه صحيح والله. هي معقول كان يعني. حدثنا شوي عن حالك اذا ممكن. عمري 26 عام. نعم. عزب تبحث؟ أعزب بعده. غير طيار، سمين مني. شو تحب توجه رسالة للناس اللي عم تشوفك هلا؟ هلا بصراحة ما بقدر أنا أوجه هيك شغلات إنه. ليش هيك؟ بخاف ياخذوني على بيت عمتي. بس بيقولوا إنه حرية الرأي بس. هذا الحكي بألمانيا مو بسوريا. إنه هذا أقل حد يسمع حلاق ولا؟ نعم. طيب شو رأيك بالشرع؟ الشرع شخص كثير محترم وحباب. هلا إنك نازل أنا عندي من يومين كمان. من يومين؟ كان رايحين عندي، كان قاعد هون على نفس الكرسي هذا. على فكرة ما عم صدق أنا هلا. لا معقول ليش؟ حسيت إنه over شوي. ما عادي صدق حبيبي. توقعتك انه يعني كثير مشهور بس مو لهالدرجة. لا ما قلت لك انا بحكي رؤساء، بس انت ما صدقت يعني، توقع الحكي مسخرة يعني كانه. والله كبرت بعيني بتعرف؟ شو يعني كنت من ألوف غرام؟ لا انا صرت double هلا. Open eyes to see the day the universe is made for me. Take time to breathe in now. Hop out of bed. دائما بعدين الشعر اخر شيء. ماشي. بس كيف لا خليها عادي، ما في اي مشكلة. لا لا لو سمحت لو سمحت، صاروا اثنين يعني خلص. تيك توك جنبي زكي جولان. تحب الجولاني؟ لا يعني ما تهزرش، يعني معلش بس ما تهزرش معانا يعني في الحاجات دي. عذبناك اليوم. انا ما كان بدي لا شسوار ولا شيء، بس بدي هيك. طبعا هذا كله حق extra. Sorry. لا لا لا. لا، بالعرض بالعرض. بالعرض. كلياتنا. لا. أظن. افصلها هي، افصلها. افصلها يعني. بالعرض. يلا صورني. بس من عند بطنك مبين. كلياتنا. ما لازم بعد بعد. ضمن الفلان يعني؟ ايه ضمن الفلان. طبعا هاي نحن. شكرا. دور دور، عملت 360. إيه، بين بين، لمعت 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 والله. طبعا الحلاق كان وعدنا انه يوصلنا على البانوف بسيارته، بس ما وصلنا. رح تنزل، رح تشوفها الحلاق، رح تشوفها بالفيديو. يعني ما شو بدي اقول لك، المهم هي الحلاقة. وصلت على الميديا ماركت وجبنا الشغلة، بس ميكروفون غاليين، طبعا ما راح اجيب ميكروفون. ما راح اسرعكم انه عندي ميكروفون. اتوقع الان خالصين، بس هلا بدي اساوي كم شغلة وبعدين راجع البيت. وبس بدي اضب الشنطة وبرجيكم ان شاء الله. بس. انا ما لازم لازم ال biceps بكل فيديو، اذا ما طلعنا ال biceps ما بصير، لازم طلع. وصلت على مدينتي ومشي الحال كله تمام، بس بدي ارجع البيت هلا اضب الشنطة، اضب كم شغلة واضب الشغلات الأساسية، وبعدين مشان بكرة، بكرة بإذن الله الطيارة. وبس دعواتكم. طبعا يتم ضب الشنطة الآن، قربت تخلص يعني فيها كم شغلة. ولهون بكون خلص المقطع لليوم. بشوفكم يوم السفرة، بشوفكم يوم السفرة وبس يعني درملو. Bye bye.